السلام عليكم. من كم سنة اتصل صديق علي، كان عنده مشاكل بحياته، مشاكل نفسية، وأنا وقتها كنت بالجامعة وبصراحة ما رديت عليه. مرات بيجيك حدا تليفون نت كتير ومسجز كتير، بتطنش أو بتنسى أو بتنشغل. تاني يوم عرفت إن الزلمة انتحر، بنفس اليوم اللي تلفن لي وأنا ما رديت عليه انتحر. قوص على حاله، أطلق النار على حاله وأنهى حياته بإيده. بهالفيديو حابب ابعت رسالة لهالصديق، يمكن ما توصله بس توصل بمساعدتكم انتم اللي عم تحضروا لشخص تاني ممكن بحاجة يحضر ويسمع هالرسالة. أخي وحبيبي، نحن اللي حولك يمكن ما فهمناك. نحن الأشخاص اللي بنعتبر حالنا أسوياء عنا مفاهيم خاطئة عن الاكتئاب، الدبريشن والانتحار، وشو اللي بيخلي حدا يوصل لهالمرحلة. فلذلك يا جماعة، الله يخليكم، خلونا نحاول نتعلم ونقرأ ونتثقف بهالظاهرة اللي كنا نقول بس بتصير بالغرب أو بتصير مع الناس اللي هن عندهم أعراض خاصة، بس عم نشوفها ببلادنا والقصص عم تتكرر بشكل مريب ومخيف. مثلا من الاعتقادات الخاطئة عن الانتحار انه اذا واحد عم بيقول انا بدي اقتل حالي هو بده يجذب انتباه. في كتير دراسات بتقول، وفي روابط ححطها بالتعليقات بالفيديو تحت، بتقول انه الحديث او التلميح او حتى النكت، التنكيت على الانتحار، هو معناته انه الزلمة فعلا جديا عم بفكر يعمل هالشغلة. في ظن خاطئ مقابل بيقول انه انا اذا بقعد بحكي مع حدا وبحاول احكيه لحتى يقول له ما ينتحر وحاول اعطيه alternatives options، انه هالزلمة بصير بفكر بالانتحار. بنفكر انه نحن حنزرع الفكرة جوات الناس، فلذلك ما بنحب نحكي عنه. في كمان فكرة سائدة انه اذا واحد بده ينتحر يعني هو بده يموت، ولو شو ما احنا حاولنا نغيره ونحكي معه، لا، هو الزلمة اول فرصة حيروح يموت. وهالشغلة ما كتير دقيقة. المنتحر او اللي عم يفكر بالانتحار حدا بده ينهي ألمه، حدا عنده ألم وبيعتقد انه اسهل طريقة وافضل طريقة لا ينهي ألمه هو الموت. واحد بده ينهي ألمه فيك تتعامل معه، فيك تعطيه وتفتح له افاقه، وبالمساعدة مع صديق والمساعدة مع ناس نفسيين ممكن تحل هالمشكلة. في كمان اعتقاد خاطئ بيقول انه الانتحار هو تجربة لحظة، واحد تهور وعم مندفع واخذ هالقرار. بالواقع انه المنتحر يعني بياخد ايام وشهور لحتى يخطط لهالشغلة ومنه نتيجة تهور. والدليل انه باللحظات الاخيرة قبل الانتحار بضل في عنده غريزة الحياة موجودة عنده وعم بيحاول الزلمة يتمسك فيها. في كثير من الحالات تم تصويرها انه ناس عم بيحاولوا ينطوا من فوق جسر مثلا جولدن جيت مثلا، فلما يشوفوا هالناس انه حدا اجى ساعدهم ما بيعملوا مقاومة، ما بيحاولوا يقاوموا، بل بالعكس مستعدين يتساعدوا. بعض القصص اللي بتشوفها مرات انه قصص واقعية مش بالافلام، انه واحد ممكن قوص على جزء من جسمه لكن بيتصل بالشرطة، او اخذ سم حشرات مثلا وبالاخر كمان اتصل بالشرطه. فالفكره انه ناس مرات بيكون عندهم حالات اضطرابات نفسيه كبيره، واي مساعده واي تدخل من اصدقاء او من عائله، بس تدخل صح مش تدخل خطا، ممكن يعمل نتائج كبيره. المنتحر عنده شعور انه انا وحيد، انه انا عم خوض هالتجربه لحالي وما في حدا بحس باللي عم حسه او عم يعيش اللي انا عم عيشه. بفكر انه كل اللي حولي ناس فاكرين انه انا مريض او جبان او عم استهبل او انا بدي الفت انتباه. لذلك العزله الاجتماعيه والعزله عن الناس هي مرض كبير، وهالشغله انت فيك تساعد، مش بس انه اخصائيين فين يساعدوا، انت فيك تساعد كتير ناس حولك انه تكون فريندلي معهم. بالمقابله مع بعض الناس اللي هن كانوا عم يفكروا بالانتحار وعدلوا وتراجعوا، كانوا باليوم اللي عم يفكروا ينتحروا فيه عم بيقولوا اذا انا في صديق بيتصل فيي بيسال عني معناته انه انا worth، معناته انه انا عندي قيمه بهالناس، مع انه حدا بيسال عني. الإنسان بلغتنا العربية الجميلة من مادة أنس، لأنه يأنس ويؤنس، لأنه الإنسان بحب يكون جزء من مجتمع، بحب يكون جزء من عائلة. فإذا واحد فقد هالشغلة بسبب ظروف شغله أو بظروف حياته أو مهاجر أو لاجئ أو حتى مساجين بزنزانة انفرادية، فعم يفقدوا الانجريدينت، التكوين الأساسي اللي بيخليهم إنسان. لذلك بيوصلوا لهالحالات والعياذ بالله. وبس نفهم هالشغلة، ملاحظ إنه الدراسات بتقول انه لما يكون في شعور بانتماء قومي او ديني، لما يكون في انتماء لقضيه، فبتخف معدلات الانتحار بشكل كبير. طبعا ببلادنا ما في احصائيات دقيقه لانه ما بنحب نحكي عنها هالشغله، اذا انتحر واحد الاهل بيحاولوا يخبوا عن الموضوع. لكن في امريكا مثلا لما صارت 9/11 11 سبتمبر، لانه الامريكان كانوا حاسين انه في عنا قضيه ونحن نهاجم وكذا، معدلات الانتحار خفت بشكل ملحوظ. نقطه تانية، انه اللي عم بحس بالانتحار وبفكر بالانتحار هو بحس حاله عبء على الآخرين، واللسان حاله عم بيقول للناس أنا عبء عليكم، الحياة من غيري بتكون أحسن،
عذبتكم بما فيه الكفاية، وأساسا في عندك دومينو إفكت، إنه هو أنا بكره حالي، فبتتفاعل كل هالاشياء وبتخليه يوصل لهالمرحلة اللي بده ينهي فيها حياته. في كتير اشياء حولنا يا جماعة خارج دائرة تأثيرنا، خارج سيركل اوف انفلونس تبعيتنا، من حروب لمجاعات لمشاكل لتهجير، نحن بنشوفها بنقول ما قادرين نغير، ما قادرين نأثر عليها. لكن مشكلة الانتحار هي شغلة أنا وإنت فينا نشتغل عليها، فينا نساهم بنشر الوعي بين الناس. هالفيديو لو سمحت شاركه مع الناس، سواء ناس عم يتعاملوا مع حدا ما عنده ديبريشن أو ناس بشكل عام. لازم كل الناس تفهم وتغير هالثقافات السائدة. النقطة الثانية، اتصل برحمك، بعائلتك، بأصدقائك، برفيقك اللي من أيام الجامعة أو المدرسة صار لك زمان ما سلمت عليه، اسأله وكون فريندلي معه، كون صديق واسأله كيف حالك. بالحديث من قال هلك الناس فهو أهلكهم. أن تضيء شمعة خير من أن تلعن الظلام. جرب تكون إنسان إيجابي بحياتك، لأنه مرات النيجاتيفيتي السوداوية بحياتك ممكن تأثر على آخرين. لما تضيء لنفسك بتضيء للآخرين. لو سمحتوا بالكومنتس خبرونا عن اشياء عملية ممكن واحد يعملها لحتى يحمي الناس من التشاؤم ومن الانتحار ومن الديبريشن ومن الاكتئاب. ولو سمحتوا شاركوا هالفيديو مع الناس، خصوصا مع الآباء والأمهات والناس الكبار اللي هن يمكن مش فاهمين انه هالحالات الاكتئاب لابد لها من مختص. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.